السلام عليكم. في هذه الحصه الاولى قبل ما نبداو في السلسله ديال اساسيات التسويق، البريف ديالنا اليوم غادي يكون تقديم على التسويق، نعرفوا به منين جا وكيفاش حتى ولا عامل اساسي في تطوير مبيعات الشركات. واجدين؟ نبداو على بركه الله. قبل الخمسينات الشركات ما كانوش كيعرفوا شي حاجه سميتها التسويق او ما يعرف بالماركتينغ، حيت الانتاج كان يدوي بريتم ثقيل والعرض كان قليل. ديك الساعه كانوا غير شي اساليب تقليديه ديال البيع بانوا من ورا الثوره الصناعيه ديال 1850. من بعد التكنولوجيا ووسائل النقل والانتاج زادوا طوروا اكثر، والعدد ديال الشركات وحتى الطموح ديالهم زاد كبر، وما بقاوش باغيين يبيعوا غير في لونتوراج، ولاو كيلعبوا على السوق الوطنيه، الشيء اللي خلاهم يزيدوا في الميزانيه ديال الاشهار ويديروا ابحاث كثيره باش يعرفوا شكون هما لي ريجيون اللي فيهم الحركه. وحيت المنافسات زادت والسوق ولا بلان بالمنتوجات، كل شركه دارت علامه تجاريه خاصه بها برمز وامبالاج كيميزوها على الشركات الاخرين، الشيء اللي سهل على الزبون يفرق بين المنتوجات ديال كل شركه ويختار المنتوج اللي بغاه على حساب الجوده والثمن اللي قاد عليه. واخا استاذ، ولكن مازال ما قلتيش لنا كيفاش تبان الماركتينغ. اودي غير صبر، هاني جايك الهضره. في 1937 يعني عامين قبل الحرب العالميه الثانيه، بانت واحد الجمعيه سميتها جمعيه التسويق الامريكيه معروفه بلاما، اسسوها اخصائيين واكاديميين مختصين في الماركتينغ، واللي كانت المهمه ديالها هي تبادل الخبرات في مجال التسويق في جميع انحاء العالم، والنشر ديال مجموعه ديال الكتب والمجلات بحال مجله التسويق الدولي، بحوث التسويق، اخبار التسويق، ومعجم شامل لمصطلحات الدومين. هذه الجمعيه سيدي هي اللي اثرت وضبطات مفهوم التسويق وبينات اهميته وكيفاش كتم الممارسه ديالو في السوق. ودابا مزيان، واخا كملوا استاذ. في الفتره من بين الخمسينات والستينات العقليه ديال الشركات تبدلات وبداو كيتيقوا اكثر في الماركتينغ، حيت عرفوا بلي الطريقه الوحيده باش الربح يتزاد هي انهم يفهموا الاحتياجات الحقيقيه ديال الزبون ويصنعوا منتوج كيحترم المعايير اللي بغاها هو، ماشي اللي مسلكه غير الشركه وصافي. فاش دخلات السبعينات التنافسيه بين الشركات زادت كبرات، ديك الساعه بان مفهوم اخر هو ان الزبون ملك، ولا الهم الوحيد ديال الشركات هو دراسه السلوك ديال الزبون وارضائه باي طريقه، حيت باش ما كان الكليان هو علاش تكريات الشركه، ولا جيتي تشوف راه هو الباترون الحقيقي اللي كيخلص الموظفين ديالو واللي كينعش المداخيل والجيب ديال المرشح حتى هو. والشيء اللي كيوضح اكثر اهميه التسويق بالنسبه للشركات هو ان في 1950 الاستثمار فيه بدا ب 9% وبقى غادي وكيطلع حتى وصل 40% من المداخيل ديالو، ولكن مؤخرا هذا الشيفر بدا كينقص بحكم الاساليب الجديده ديال التسويق اللي ولات بحال شبكات التواصل الاجتماعي اللي سهلوا الفهم ديال حاجيات الزبناء والوصول لهم في اسرع وقت ممكن وباقل مجهود مادي. وقيس هذا استاذ، واخا كيفاش يمكن نعرفوا التسويق؟ الا جينا نبحثوا على معنى مصطلح التسويق غادي نلقاو بزاف ديال الباحثين في هذا المجال اللي دواو عليه وشرحوه بمجموعه من الطرق. حنا باش نسهلوا القضيه ونبسطوا الفهم على كل شيء غادي ناخذوا جوج ديال التعاريف. الاول ديال لاما، الجمعيه اللي دوينا عليها قبيله، كتقول فيه بلي التسويق هو مجموعه من الانشطه والعمليات اللي الهدف منها التواصل والتوزيع والتبادل وتوفير العروض اللي غادي ترضي الزبناء والشركات اللي كاينين سواء في مجتمعات صغيره او كبيره. الثاني ديال بروفيسور التسويق المشهور فيليب كوتلر اللي الاغلبيه كيعتبروه الاب الروحي للماركتينغ. هذا السيد قال بلي التسويق هو عمليه اداريه واجتماعيه كتوفر الافراد والمجموعات داكشي اللي كيحتاجوه بالانتاج وتبادل المنتوجات. دونك انطلاقا من هاد جوج تعاريف نقدروا نقولوا بلي التسويق هو مجموعه من الانشطه اللي كديرها الشركه واللي الهدف منها فهم احتياجات وسلوكيات الزبون باش توضع في السوق العرض المناسب اللي غيتمشى ويساعد على تطوير المبيعات والزياده في الارباح. حصتنا سالت، وسمحوا لي الا طولت عليكم، راه كنحاول نعطيكم غير المختصر المفيد. الا عندكم استفسار قولوه في كومونتير، ولا عجبكم الفيديو ديروا جيم وتابوناو واكتيفيو الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تبارطاجيو باش كلشي يستافد. وما بقى لي نقول لكم غير السلام عليكم.